السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو بإذن الله هنحل كل مشاكل صاعق الحشرات الطائرة أو الذباب والناموس، وهقول لك إزاي تصلحه في حالة تلفه، أو لو عندك صاعق من نوعية رديئة إزاي ترفع كفاءته بإضافة مكون واحد وتجعله بإذن الله من أفضل النوعيات زيه زي أغلى الأنواع. وهقول لك إزاي تقدر تختار صاعق ناموس جديد وإنت بتشتريه، وأثناء تجربته عند البائع تعرف هل هو مصنوع من مكونات رديئة أو مكونات جيدة بدون ما تفتح الجهاز أثناء التجربة فقط عند البائع. أهم أعطال صاعق الحشرات الطائرة أو الذباب والناموس بتكون عبارة عن جزئين. الجزء الأول مسؤول عن دايرة الإضاءة أو الإنارة لللمبات المسؤولة عن جذب الحشرات الطائرة لداخل الصاعق، وده صلحناه في فيديوهين سابقين على القناة تقدر ترجع لهم، وهسيب لكم الروابط بتاعت الفيديوهات في صندوق الوصف. والجزء الثاني من الأعطال بيكون في الجزء المسؤول عن الصعق أو صدور الشرار أو صدور الكهرباء اللي بتحدث شرار لصعق أو قتل الحشرات الطائرة، وده بيكون في بعض الأنواع من الصواعق عبارة عن كارت أو بوردة بالشكل ده، وفي بعض الصواعق بيكون عبارة عن ترانس بالشكل ده. هنقدر نعرف أيهما أفضل وإزاي نختبرهم وإزاي نستبدلهم، وفي حالة تركيب ترانس مكان البوردة ازاي نركبها، وازاي نشتري صاعق جديد ونقدر نعرف هل الصاعق الجديد ده بداخله بوردة او ترانس قبل الشراء اثناء التجربة عند البائع فقط. يعني وانت بتجرب الجهاز علشان تشتريه هقولك ازاي تعرف هل هو بداخله ترانس او بوردة. وهنا بوردتين واربع ترانسات. هنا البوردة بيكون راكب فيها اربع اسلاك، سلكتين من كل جانب. السلكتين اللي على اليمين اللي باللون الاحمر في اسود بتوع الدخول او تغذية البوردة بالكهرباء، وهنا الترانس والسلكتين اللي باللون الاحمر هم دول بتوع الخارج بتاع الكهرباء، والسلكتين اللي باللون الاسود هم دول بتوع تغذية الترانس بالكهرباء. وهنا مكتوب على الترانس الخارج بتاعه 3000 فولت. وهنا الترانس من نوعية جيدة جدا ومعزول بشكل جيد. هنجرب الترانس والبوردة ونشوف ايهما افضل، وهنوصل الكابل بالفيشة بتاعت ال 220 فولت، وهنوصل اطراف الكابل بالاطراف بتوع التغذية بتوع البوردة علشان نجربها. ولاحظ هنا الشرارة بتاعت الصاعق والصوت بتاع الشرارة اثناء الصعق. لازم تنتبه لتفريغ الشحنة من البوردة بعد فصل التيار. كده البوردة دي شغالة، والبوردة التانية جديدة وانا اشتريتهم مع بعض في يوم واحد ومن نفس المكان وجربتهم وكانوا شغالين. ولكن البوردة اللي على اليسار دي وجدت ان انا بجربها للمرة التانية وجدت ان هي عطلانة بعد ما كانت شغالة. فهنجربها مع بعض وهنوصل الاطراف بتاعه كابل الاختبار بالاطراف بتاعه الدخول للكهرباء للبوردة. البوردة دي تلفت بدون اي تركيب في اي صاعق، ولا حد اشتراها وجربها، ولا انا جربتها مرة تانية. انا اشتريتهم في يوم وجربتهم في المحل اللي اشتريتهم منه، وجربتهم بعد ما رحت بيهم المحل بتاعي وكانوا شغالين. والبوردة اللي معانا دي في التجربة حالا دي تلفت او عطلت لوحدها بدون اي استخدام. وزي ما انتم شايفين الكابلات متوصلة بالاماكن بتاعتها بالاسلاك النحاس، والبوردة تلفت. وانا منصحش بشراء البرد بالشكل ده لانها ما بتعيش، وزي ما انتم شايفين ما استخدمتش ولو لمرة واحدة وما ركبتش في اي صاعق. وهنرجع نجرب البوردة السليمة علشان نتأكد ان الكهرباء شغالة في الكابل وان البوردة اللي جربناها تلفة. هنجرب البوردة اللي كانت سليمة معانا تاني.
وكده عرفنا ان البوردة ما بتستحملش في الشغل. وهنجرب الترانس، ولازم تفرغ الشحنة اللي في البوردة بالشكل ده، بتلمس الأطراف بعد فصلها من التيار الكهربي لحد ما تسمع الصوت وتشوف الشرارة. وهنختبر الترانس وهنوصل أطراف كابل الاختبار بالأطراف اللي باللون الأسود ونسمع الصوت ونشوف شكل الشرارة. لو لاحظتم أسلاك الترانس كانت بتعمل شرارة عن بعد حوالي 7 أو 8 ملي، وهنراجع البوردة تاني علشان تشوفوا الشرارة بتحصل على بعد قد إيه. لازم هنا الأسلاك تكون قريبة بشكل قريب جدا لبعض، عكس التجربة بتاعة الترانس. هنا لازم تقرب الأسلاك بشكل جامد وبتعمل فرقعة لمرة واحدة، ولكن هنا الترانس زي ما انتم شايفين على بعد تقريبا 7 ملي أو 8 ملي بيعمل الشرارة، وعلشان كده الترانس هيكون أفضل. الصاعق ده انا اشتريته من اكتر من 10 سنوات، اشتريت 2 وبعت واحد وخليت واحد عندي في المحل، والصاعق ده شغال بكفاءة عالية جدا ومفيش منه اي شكوى. غيرت له لمبة واحدة فقط هي اللي اتحرقت ومفيش اي اعطال فيه. هنفك الجنب بتاع الصاعق علشان نعرف الصاعق الكويس ده راكب فيه بوردة او ترانس. وزي ما انتم شايفين هنا راكب فيه ترانس من نفس الشكل اللي احنا جايبينه. لو لاحظتم فرق بس في اللون بتاع العزل وفي لون البلاستيك، ولكن الصاعق ده مش راكب فيه بوردة. هنبدأ نفك الشبكة علشان نعرف نقدر نصلح الصاعق ده في حالة تعطله ازاي. هنفك الشبكة علشان نعرف ازاي نستبدل الترانس او البوردة في حالة تلفهم. ولكن العطل بتاع دايرة الإضاءة او دايرة الإنارة بتاع اللمبات عملناه في فيديوهات سابقة، هسيب لكم الروابط بتاعت الفيديوهات في صندوق الوصف. وهنا المسمارين دول هما اللي بيكونوا رابطين الترانس بتاع الصاعق او متثبت في المكان بتاع الترانس البوردة. هنا معانا الترانس. في حالة تلف الترانس هنفك المسامير اللي مثبتاه ونركب الترانس مكانه، ولكن في حالة الصاعق اللي معانا ده الترانس سليم، فهنفك اللمبات علشان ننضفها وتكون اضاءتها جيدة. وهقول لكم على معلومة مهمة تحسن بيها من اداء اي صاعق، حتى لو من نوعية جيدة هتحسن بيها اداء اصطياد الصاعق للحشرات الطائرة. الشبكة اللي بتكون هنا بتكون عليها أتربة وعليها بقايا حرق الحشرات أثناء صعقها، بيكون الحاجات دي على السلك، فلو مسحنا هنا هيطلع التراب، ولكن هيتبقى الصدأ أو الأكسدة أو البقايا بتاع الحشرات على المعدن، وبتكون عاملة عزل في الكهرباء أو في الصعق. فأنت لو نظفت الأسلاك دي وخليتها بتلمع وجبت الحديد بتاعها، يعني شلت من عليها أي شوائب، هيكون التوصيل الكهرباء بتاعها أفضل. زي ما انتم شايفين الأجزاء اللي اتعملت بسلك تنظيف الأواني المعدن أصبحت بتلمع، وأصبح المعدن عليها ما فيهوش أكسدة أو بقايا للحشرات المصعوقة أو اللي تم صعقها أو قتلها على الصاعق. هنكمل تنظيف كل الأسلاك اللي في السلكين دول علشان الصاعق يكون سليم. يعني لو جالك صاعق أو عندك في البيت صاعق سليم وجودته عالية والترانس بتاعه شغال والإضاءة وما بيصطادش، ممكن تنظف الأجزاء دي، هيدي معاك نتيجة ممتازة. وهقول لكم على معلومة تانية في الأسلاك وإحنا شغالين في الفيديو. بعد التنظيف هنا بننظف كل الجوانب من الناحيتين بتاعة السلك. كده السلك اصبح نظيف جدا وما فيهوش اي رواسب. ولو حبيت تسند على جزء عدل كده علشان الاسلاك ما تنحنيش او ما تتنيش، هتبقى افضل، وتسندها من الناحية التانية وتنظف السلكة من البداية لحد النهاية علشان اي حشرة توصل عند السلكة تتصعق. وهنا الترانس بيكون مربوط زي ما قلنا بالمسامير دي، في حالة تغييره او تلفه
هتفك الترانس وتركب التاني بنفس الوضعية، وتخلي الأسلاك اللي باللون الأحمر التخينة أو السميكة دي على الحرف بتاع الصاعق علشان تركبها بنفس الطريقة. وزي ما انتم شايفين الترانس الجديد فيه الأسلاك اللي باللون الأحمر السمك بتاع النحاس بتاعها تخين علشان هيكون عليها تحميل والفولت بتاعها عالي. وهنا الترامل المثقوبة دي هنركب 2 في الترانس الجديد في حالة تركيبه مكان الترانس لو تالف بالشكل ده، وبنركبه في نفس المكان بنفس الكيفية وبنفس الصواميل. وهنا في حاجة تانية ممكن تتسبب في ضعف اصطياد الصاعق للحشرات الطائرة حتى لو الصاعق جيد. هنا الأسلاك دي بتكون في طرفين الترانس هنا متوصلين بكل طرف من أطراف الترانس بسلكة من الأسلاك دي، وكل سلكة منفصلة ما بتتلمسش مع السلكة المقابلة ليها إلا لما بتعدي ما بينهم حشرة طائرة زي الذبابة أو الناموسة، فبتعمل قفل للدايرة. ولازم المسافات دي تكون متساوية، ما يبقاش الأسلاك قريبة في مكان وبعيدة في مكان. السلكة اللي نمرة 1 و3 و5 و7 بتكون واخدة طرف من الترانس، والسلكة رقم 2 و4 و6 و8 الأعداد الزوجية بتكون في الطرف الثاني من أطراف الترانس أو الطرف الثاني من أطراف الكهرباء. ولما الحشرة بتعدي ما بين أي سلكين بتوصل الطرفين بتوع الكهرباء وبتعمل قفلة اللي هي بتسبب منها الصعق أو الشرارة اللي بتشوفوها أو الصوت العالي بتاع الطرقعة أو الفرقعة بتاعة الكهرباء. ولازم المسافات ما بين الأسلاك تكون متساوية، ما تبقاش سلكتين قريبين لبعض وسلكتين بعيد. زي ما انتم شايفين ممكن تتحكم فيهم زي الرجلاش كده بالصواميل، زي ما انتم شايفين كده تقربهم أو تبعدهم، فانت هتخليهم في المنتصف كل المسافات تكون متساوية. وعلشان تختبر الصاعق وانت بتشتريه وتعرف راكب فيه ترانس او بوردة، هتخلي البائع يجربه لك، ولو سمعت الصوت الفرقعة بتاعة البوردة اللي انت سمعتها اثناء تجربة البوردة اللي هي الفرقعة بس ومش كهرباء مستمرة، فده يبقى بوردة. ولو سمعت الصوت زي ما انتم شايفين هنا الكهرباء مستمرة مع الزنة بتاعة الترانس دي، الكهرباء ما بتتقطعش طول ما الحشرة ما بين الأسلاك، فده يبقى الصاعق بترانس وتشتريه على طول بإذن الله هيكون أفضل من الصاعق اللي راكب فيه بوردة أو كابل. وكده قدرنا نعرف ازاي ننظف الاسلاك علشان نحسن من جودة الصاعق او من كفاءته، وازاي نقدر نبدل الترانس التالف بترانس جديد، وازاي نقدر نعرف الصاعق اثناء الشراء انه راكب فيه بوردة او ترانس، ونقدر نشتري النوع اللي بترانس هيكون افضل وهيكون عمره اطول. لان زي ما انتم شايفين البوردة تلفت وهي في المحل لسه ما ركبتش على اي صاعق، وهنا الصاعق ده عندي بقاله اكتر من 10 سنين بترانس والكفاءة بتاعته جيدة جدا، واللمبة واحدة بس اللي اتحرقت وبدلتها له وهو شغال. وهنا الإضاءة بتاعة الصاعق سليمة زي ما انتم شايفين فرق الإضاءة، علشان كل لمبة من شركة في لمبة اللي في الأسفل دي أو اللمبة الضعيفة دي بتاعة الصاعق الأصلية، واللمبة اللي إضاءتها شديدة دي اللي هي الجديدة. وكده الحمد لله بفضل الله خلصنا الفيديو. لو استفدت منه اعمل له لايك واعمل له مشاركة علشان الكل يستفيد، ولو اول مرة تزور القناة اعمل اشتراك وفعل زر الجرس علشان يوصلك اشعارات بكل الفيديوهات الجديدة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله.